الو، السلام عليكم. Oui، كي داير؟ راك عارف انت هو السمسار ديال هاد الحي هذا؟ اييه، شفت انا واحد الاعلان ديال واحد الكراج بغيت نكريه، ثمن رخيص اللي بيع كاع. ويلي صافي، مرحبا، ديروا وقيت وندوز عندك. يلا، اللهم يسر، يلا. Eyes are open and your time is up. Bury the hatchet, reach for the sky. I'm dressed to kill and you're dressed to die. السلام عليكم الدراري، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا لكم في واحد ال game اللي هي زوينة وبزاف كاع. ال game اش فيها وشنو غادي نديرو فيها، كامل هذا الشيء غادي نشوفوه في هذا الفيديو هذا. هاد ال game قصروها بزاف ديال ال youtubers الا كنتو كتفرجوا فيهم، منهم الشديد. لذلك هاد ال game عبارة على كتبيع وتشري في الطوموبيلات، كي بحال قلتي السمسار ديال الطوموبيلات، ولكن كدير فيهم الاصلاحات، كتزيد فيهم وكدير فيهم شلا حوايج. هاد ال game هادي باينة غادي نغرقوا فيها. كيبان عادة، ما تنساوش ديروا معكم like و commentaire وبارطاجيو هاد الفيديو هذا، max partage و max commentaire. من اول مرة تشوفني ما تنساش دير معاك follow، subscribe في يوتيوب، نوصلوا 1K فيه ان شاء الله. Let's go، ولا نديروها بال intro ديالنا. Let's go. اجي بعدا، صبر صبر صبر، نسينا ما درناش الخوذه. نديرو الخوذه ديالنا ونشدو l'autoroute. الله. Welcome to Car Simulator for Sale 2023. من بعد الدراري ما دوزنا المعاناة باش شرينا هاد المحل هذا اللي غادي نديرو فيه كراء السيارات، ولا نديرو فيه بيع السيارات. نديرو لمو بيع السيارات، مالو يخلعنا. نديرو بيع السيارات الدراري، غادي نبيعو السيارات من بعد ما نطفو هاد الوسخ هذا اللي كاين على برا. اي صاحبي، بنادم ما يخليش لا حاجة نقية والو، ضروري يخلي الزبال ويخلي شلا حوايج. Okay، من بعد ما سالينا غادي نديرو افتتاح المحل ديالنا. اش من محل دابا؟ هادي محل، الله يعاود، هادي شركة، هادي ان شاء الله غادي تكون شركة كبيرة بزاف. اش قالوا لينا هنا؟ ندخلوا لبلاصه تاع هذيك. قالوا لك بدلوا السمية. اش نديروا في السمية الدراري؟ يا ندير فيها ابراموكا. حيت دابا انا خدام في ميريكان، ندير فيها ابراموكا. Okay صافي، هادشي اللي قلنا نديرو. داكشي شي حاجة اخرى خليتنا نزيدوها من بعد. Alright، دابا اش غنديرو؟ ما غنديرو دابا خصنا نحلو. قال لك الكراج. عمي ما بداش تقول الكراج يا امي. نحلو الوكالة ديالنا ouvrir. دابا اش غنديرو؟ قالنا نركبو في الطوبيس واقيلا باش نمشيو نشريو اول طوموبيل لينا. فين؟ في واحد ال secteur. Let's go. غندوزو دابا نشريو طوموبيل. Okay، اول طوموبيل جات قدامنا. موسخه واقيلا، ما نقية هي، موسخه فيها كثرة الوسخ. باينة غتكون غالية الدراري هادي راه ماشي، راه عندها 7800، 7400 ربع. اوف اوف اوف، 22000. واخا تكون اختي ما عرفتش. ايه غاليين غاليين. هي واحد اللي ردوزها تكون رخيصة هادي. شو داير لها هذيك سميتها؟ اوه، على الرويضات كي دايرين، جوانط مديكورين. تكون رخيصة هادي، واخا ال décoration كاملة. والله الا رخيصة بالرب، والله الا رخيصة، رخيصة صاحبي. 1900 ما فيها شي مشكل. هنا كيقول لك original، زعما داكشي اللي فيها من نهار تخرجت من الشركة. هاد ال shipping زعما شي حاجة اللي هي شنو هي، زعما كي بحال قلتي دارت كسيده وبدلاتها، درت شي حاجة جديدة. Any damage. شوف الدراري ما قاريش الفرونسي. بلا ما تديوها فيها. هذاك الشيء اللي بالاحمر، اقولها الالوان انا اللي بالاحمر، زعما راه داكشي اللي خاسر فيها، خصني يتقاد هكاك. دابا الدراري اش غنديرو؟ نمشيو نديوها فين خاصنا نديوها. يا ربي تكون كتكسيري. هادي احسن من الكامي ديال ديك الساعة. بان ليا غادي نخليها عندي. والله من هاد السوق انا دابا باينة فين نوصلو هادي. اديوها عند المعلم الدراري، راه déjà انا déjà تفرجت في الحلقات وتفرجت في كلشي، لذلك بلا ما تقول لي كيفاش غندير وداكشي انا ما كنقصر شي حاجة حتى كنفهم فيها ان شاء الله. هادي عجبتني يا صاحبي والله الا مهيبة، خصني نخليها عندي هادي، ولكن غادي اش بان لكم هاد الدراري نخليوها عندي؟ والله الا عجبتني واخا مهيبة يا صاحبي، والله الا مهيبة. okay نهبطو عند المعلم. عافاك اخويا شوف لينا مالها. اوكوك 400 340 دولار. دابا فاش تقادات هاد الدراري وسالا كلشي فيها، دابا غنشوف واش باقي فيها شي عطب. خويا باقي فيها شي عطب؟ قال لك لا كلشي مقاد. الله يا ودي هكا قال لي الدراري. حنا غنشوفو دابا اش غادي نديرو ليها. غادي نديوها تغسل، نمشيو نقلبو عليه عاوتاني. واقيلا كاين في station هاد الدراري، الا كان station قريب. ها هو station صافي، lavage قريب. ها هو lavage. خويا الله يرحم والديك غسل ليا الطوموبيل وطلع ليا فيها. هاني 50 دولار مساوية والو. داك غتغسلني معاها. يا عطيتك 50 دولار تخلص بها الضو ولا كيفاش؟ الصابله تفهمناش هو اللي يحكها ويدوز ويغسلها. okay الدراري بين ما غسلناها وقاديناها غنشوفو دابا كي ولات. غنخرجوها بعدا على برا. قلنا الدراري اش خاصنا نديرو؟ هنا كنضربوها عاوتاني. ويلي ويلي عرفتي انا كي كنسوق. خصني نحطوها مقاده. الصويت عجبني فيها كلشي يا صاحبي والله الا هادي عجبتني. بالي غادي نخليها، هادي بالي غادي نخليها الدراري، ما تستاهلش تباع والله ما تستاهل تباع. هادي غادي بالي غادي نبدا نخليها هادي باش نبدا نمشي بها ونجي، والله ما تستاهل تباع هادي بالرب. شو كيدير، شو الجوانت، شو الجوانت، شو الجوانت كي دايرين. شوف ليا. المهم الدراري نحطوها تباع بحال هكا، كتزورك على هكا كتزيد تصاور. ها التصاور ما عنديش. What the fuck؟ اي جاوني هاد التصاور. على قصرت انا déjà. ما عنديش طابليت فاش غنصور؟ وقيلا خصني نشري طابليت. ها هي طابليت ولكن ما عنديش، ما خصني نشريها. صبر الدراري، شفت واحد الفيد كتمشي لذاك البار كتلاقى واحد خونا هو اللي كيدير لك ديك اللعيبة اللي كيبيع لك طابليت وكيبيع لك شلا حوايج. ها هو يا ربي نلقاوه تما. ما كاينش الدراري. ها هي قمرو طوها 5. يا ربي أول مرة نقمر. ربحت. وي ربحت، ربحت. انا عاود نقمر صافي خير طرح. وي هاد القمر ما خدامش ليا، خسرت عاوتاني. What the fuck. بلاش بلاش اخويا من القمر، بلاش القمر حرام اصلا. مشات لينا 10 دولار. المهم الدراري داك خونا ما كاينش، يعني اش غنديرو؟ غادي نبيعو الطوموبيل بلا تصاور بلا والو، حيت ما عندناش طابليت كيفاش نصورو، وما عندناش امكانيات كيفاش نصورو. Right دابا اش غادي نديرو؟ غادي نحطو طوموبيل بحال هكا، غنحطو غير الثمن. شحال شريناها؟ 1951، نحطوها ب 3000. خويا شغلي هذاك ماشي شغلك انت. غنحطوها ب 3000. حلينا هنا. هو الدراري جاو عندي بزاف ديال ال clients، ولكن ابرام واش غيدير؟ غادي يشوف شكون عطاك كثر. التقنية هادي كنديرها في الواقع ولا ما واقع؟ هكا الثمن 3000. شحال عطاتني هادي؟ هادي عطاتني 3000 direct. Okay، هادي عطات 3000. يا ربي شي واحد يزيد، يا ربي شي واحد. دابا هادي غتشوف ال client غادي يزيدني 100 دولار. هادي 3000. ما تقولش لي معايا الله بغيت نبيع اول طوموبيل بيديروا معايا التاوين. خويا ديها بصحتك. اوه، طاح الظلام. عطاوني اشارة باش نمشي الناس. Okay. نشدو الطوبيس باش نمشيو نعسو. دابا هذا اللي كيبيع الطوموبيلات تقولوا اين دار غتكون عنده؟ اي واحد عادي كيبيع الطوموبيلات تقول عنده، كتقول هذا كيربح فلوس بزاف، تكون عنده شي قصر، شي فيلا، شي لعيبه. دابا نشوفوا فاش كيبات هذا. Fourgonnette ديال الرموك، شوف داير ليه contreplaqué، داير ليه سميت هادو، والله الا نسيت سميتهم بالرب. وباقي فيها الباب والشراجم وسداريه وحده. المهم الدراري 1950 شرينا بها طوموبيل وبعناها ب 3000، ربحنا 1050. المهم نفيقو ونمشيو نشريو طوموبيل. لذلك الدراري الا عجبكم الفيديو ما تنساوش like وشي commentaire، بارطاجيو مع عشرانكم هذا الفيديو هذا. تسناو الاجزاء الجايين اللي غادي يكونوا بزاف زوينين، ولكن الا تفاعلتوا مع هذا الفيديو الاول. يلا، peace and love، let's go.